السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي ندير واحد ليكزيرسيس وغادي يكون عبارة على ابليكاسيون نتاع لا لوا دو بيو اي سافار. في هذا ليكزيرسيس عطاني واحد الخيط دو كونديكتور دايز فيه واحد الكورون اي. هذا الخيط دو كونديكتور فيني يعني عنده واحد الطول محدد، وعطاني واحد لو بوين ام بعيدة على هذا الخيط بواحد لا ديستانس اش. من هنا عطاني واحد لونغور الفا 1، ومن هنا عطاني واحد الزاوية الفا 2. والسؤال قال لي يحسب لي لو شون اللي كيطبقوا هذا الخيط على لو بوين ام اون فونكسيون من تاع ني زيرو اي اش الفا 1 الفا 2. اول حاجه كنديرها هي كنختار واحد ليليمون دو لونغور دي دو ال. هاد ليليمون دو لونغور سنتري فواحد لو بوين بي، ولو سونس نتاعو هو لو ميم سونس نتاع الكورون اي. وهاد ليليمون دو لونغور كيطبق واحد لو شون اليمونتير على هاد لو بوين ام. لو شون اليمونتير اللي كيطبقوا عليه شنو هو؟ دابخي لا لوا دو بيو اي سافار هو دي دو بي كيساوي ني زيرو على 4 بي اي دي ال فيكتوريال بي ام على بي ام كيب. اول حاجه خاصني نقلب عليها شنو هي لا ديريكسيون نتاع هاد دي دو بي. ديريكسيون نتاع دي دو بي. الا درت واحد الغابيل اش كنعرف انا بداك الشيء اللي قريته في الالجبر، كنعرف بلي انه الا كان عندي واحد الفيكتور اي فيكتوريال واحد في وعطاني واحد دبليو، هاد دبليو راه بيربونديكولير على اي، وهاد دبليو راه بيربونديكولير على في، دونك دبليو بيربونديكولير على لو بلان اي في. نفس الشيء غنطبقو هنايا. هاد دي دو بي شكون اللي كيتحكم في لا ديريكسيون تاعها؟ هو هاد لا برودوي فيكتوريال، حيت الشي راه اخر يا اما راه المهم ماشي فيكتور، يا اما كونستانت يا اما مانيش عارف موديل ولا. المهم ماشي فيكتور، الفيكتور الوحيد هو هاد لو برودوي فيكتوريال، يعني هو اللي غيتحكم ليا في لا ديريكسيون تاع دي دو بي. دونك دي دو بي راها بيربونديكولير على دي ال، دي دو بي بيربونديكولير على بي ام، يعني دي دو بي perpendiculaire à le plan DL PM. الفيكتور PM غادي نعتبرو انايا PM ايكال PM سويفون اي، يعني هيا اي هنايا. دونك هذا هو الفيكتور PM. الفيكتور دي ار راه طالع هكا، PM غادي هكا، يعني كينتميو لو بلون نتاع الورقه. يعني دي دو بي راه بيربونديكولير على الورقه، يعني يا اما طالع هكا الفوق يا اما هاود لتحت، يعني راني عرفت لا ديريكسيون. دونك دي دو بي باراليل مع من؟ واه ما عطيتلكمش لي كوردوني. لي كوردوني هنا شنو هما؟ هو اي ايكغيك اي اكس وداخل اي زد. هنا عندي لي كوردوني كارتيزيان. علاش؟ حيت في ليكزيرسيس عطاني بلي كوردوني كارتيزيان، دونك غادي نكون منضبط لهم غنخدم بهم. في حاله الا ما عطانيش لي كوردوني كارتيزيان انا خصني نختار لي كوردوني اللي يناسبوني. لي كوردوني اللي يناسبوني في هذا التمرين هما لي كوردوني سيلندريك، حيت عندي هنايا خيط، وخيط شنو هو؟ عباره على واحد السيلندر والغايون تاعو صغير. السيلندر الا كان الغايون تاعو صغير غادي يولي خيط، دونك غنخدم لي كوردوني سيلندريك. كون ما عطانيش لي كوردوني بصح ما حد عطاني لي كوردوني كارتيزيان نخدم بهم. ها هو اي دو ايكغيك غادي هكا، اي دو اكس غادي الفوق، اي دو زد داخل. دونك دي دو بي راه بيربونديكولير مع اي زد. دابا لقيت لا ديريكسيون شنو بقى لي؟ لو سونس نتاع دي بي، يعني عرفتو انا باراليل مع اي زد، ولكن واش راه طالع الفوق ولا هاود لتحت. هنا غنخدم لا ريغل دو تيربوشون. الا شديت هاد القرعه هادي وخديت هاد الغلاق، من كندور هاد الصبع الكبير من هنا لهنا، يعني كندورو على اليسر، الغلاقه كتخرج. الا دورته بالعكس هكا الغلاقه
كتدخل هنايا في هاد لوكان تاعي اي دي دو ال راه سويفون اي، يعني اي راها غادية هاكا، دي دو ال لو سونس نتاعو طالع الفوق. الا دورت صبعي من دي دو ال وديتو عند ام يعني راني كندورها، يعني الا كانت دي دو ال طالعه الفوق و ام جايتني على اليمين ودورت الصبع الكبير من دي دو ال وديتو عند ام يعني راني كنسد الغلاقه. هاني دي دو ال ها هو هنا، غادي ندور صبعي عند ام يعني راني كنسد الغلاقه، دونك لو شون راه داخل لداخل، لا ديريكسيون دو شون لو شون اليمونتير بطبيعه الحال راه داخل لداخل. ولكن الا كانت هاد ام على اليسر يعني دي دو ال الفوق كندور عند ام اللي هي على اليسر يعني راني كنخرج على برا. كون كانت هاد ام راها من هنا يعني راه كيخرج على برا. دونك دي دو بي ايكال دي دو بي اي زد، لو ميم سونس تاع اي زد. لقيت لا ديريكسيون، لقيت لو سونس، بقى ليا الموديل. غنزيد هنا واحد الغابيل، ملي كيكون عندي اي فيكتوريال في اش كتساوي؟ كتساوي هي الموديل نتاع اي سكالير الموديل نتاع في فاش في سينيس لونغل اللي بيناتهم، سينيس لونغل نتاع اي في. غادي نحل هاد البرودوي فيكتوريال ونطبق عليه نفس لا تيوريم اللي خدمتها هنا. دونك دي دو بي ولكن بلا موديل، حيت كنقلب على بلا فيكتور يعني كنقلب على الموديل. دونك هذا هنا كان عندي فيكتور دونك هنا غادي يكون سويفون واحد الاي، هنا كان عندي واحد الاي شي فيكتور. دونك دابا دي دو بي اش كتساوي؟ كتساويني 0 اي على 4 بي دي ال فيكتوريال بي ام. دونك الموديل نتاع دي ال سكالير بي ام في سينيس لونغل اللي ما بين دي ال و بي ام. دي ال طالعه الفوق، بي ام هاودا هنا، دونك هاد لونغل اللي هنا غادي نسميها تيتا في سينيس تيتا على من؟ على بي ام كيب. بي ام كيب. انا سواء كتبت دي ال كتبتها بحال هكا ولا كتبتها على هاد الشكل هذا، يعني دي دو ال راه كتساوي دي دو ال بحال هكا، راه موديل يعني عندها نفس المعنى. ونفس الشيء بالنسبه للبي ام. انايا عندي تيتا وهاد التيتا انا اللي حطيتها، دونك ما عطينيش التمرين شحال سميتها تيتا ولا، يعني هاد التيتا خاصني نعرف شنو كتساوي. الا خديت هنايا واحد الخط هكايا بيربونديكولير على هاد الخيط، وهنايا عندي الفا، هاد لونغل هذا لونغل اللي دايرو دي دو ال مع بي ام هو واحد لونغل هنا، هاد لونغل غادي نسميه الفا. يعني الزاويه المقابله لهاد الفا شنو هي؟ هي هاد الزاويه هادي الفا، دونك حتى هادي اللي هنا الفا. يعني هاد التيتا هادي اش كتساوي؟ كتساوي هاد بي سيغ دو بليس الفا. تيتا كتساوي بي سيغ دو بليس الفا. ها هو هنا هذا خديتو بيربونديكولير على هاد الخيط، هي بي سيغ دو هنايا، الفا هي المقابله لهاد الزاويه الفا، دونك بي سيغ دو بليس الفا. يعني سينيس نتاع بي سيغ دو بليس الفا اش كيساوي؟ كيساوي ليا هو كوسينيس الفا، كيساوي ليا كوسينيس الفا. علاش؟ الا كان عندي الكوسينيس هو هذا والسينيس هو هذا، فاهمين؟ خديت الدائره الكوسينيس ديما كيكون هنايا، الكوسينيس هنا والسينيس هنا، دونك سينيس بي سيغ دو بليس الفا. بي سيغ دو ها هي والفا غناخدها هنايا. الا بغيت السينيس نتاع بي سيغ دو بليس الفا غندير الاسقاط على لاكس اللي فيه السينيس. الا شديت نفس هاد الفا وخديتها هنايا وبغيت الكوسينيس نتاعها غندير ليها الاسقاط هنايا على لاكس نتاع الكوسينيس. الرقم اللي غادي يعطيني هنا راه نفس الرقم اللي غادي يعطيني هنا. وخذ مثلا الفا ايكال 30 وجرب وحسب غتعطيك نفس الريزلت.